أنا خايف قوي يا ماما، الدكتور هيديني حقنة. إيه اللي حصل يا مدام؟ كل كويس يا ميدو عشان تساعدني ننظف البيت. حاضر يا ماما. بصي يا ماما، بكنس التراب ذاي. برافو حبيبي. حلو قوي اللعب في المايه. خد بالك يا ميدو هتتزحلق وتقع. يا ماما الحقيني. عوج، وجعتني. متخافش يا بطل، أنا هحط جبس في إيدك لمدة أسبوع وهتبقى كويس. سلامتك يا ميدو، عشان تبقي تسمع الكلام وتاخد بالك. لو بتحبوا ميدو دوسوا لايك وسيبوا كومنت، وما تنسوش تشتركوا. باي باي.